هتمثلي بقى ولا ايه؟ ما خلاص بقى خلصنا. بص ايدك اعتبرني اختك بموت والله. ايه الدم ده والميه دي؟ ايه ده؟ ايه الدم ده؟ انت نازل خلاص. طب استنى هتصل بالاسعاف. يا نهار اسود منيل عليك. لا بقول لك ايه، احنا ممكن نحركه كمان شويه كده. كده يا هندسه تمام كده اهو. ايه اللي حصل؟ حضرتك في المستشفى نزل عليها دم كتير وميه كتير يا مصطفى. انت بتقول ايه؟ امك شدت السجاده من تحتيها. امك ايه؟ وانت كنت فين؟ انا كنت جوه لقيتها بتنزل وخدتها وديتها للمستشفى. يلا يا رب يا رب هات العواقب سليمه يا رب. استرها من عندك يا رب. يا رب عدها على خير يا رب.